السلام عليكم ومرحبا بكم معنا على قناتكم قناة عالم العائلة. إذا كنتوا جداد معنا في القناة ما تنساوش ديروا سبسكرايب في القناة وكذلك تفعلوا زر الجرس باش توصلوا دائما بالجديد الفيديوهات ديالنا. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الطبق ديال الروز بسماتي بفواكه البحر. صراحه طبق سهل جدا ويمكنك تحضروه في وقت وجيز. انا ما كنتش عواله اصلا باش نصور هاد الطبق هذا، ولكن قلت غادي نشاركه معكم حيت كيجي بنين بزاف. وفي واحد الطنجره غادي نديرو تقريبا كاس لارو ديال مخلط ما بين زيت العود وزيت الروميه. غادي نخليوها حتى تسخن وغادي نضيفوا عليها العطريات الحوت اللي فيها القزبر ومعدنوس، ثومه، الملحه، بزار، خرقوم، سكينجبير، شويه تحميره وشويه ديال الكمون والحامض. كيف ما كتشوفوا انا هنا بدا الزيت كيسخن، غادي نضيف عليه دوك 2 المعالق ديال لقامه الحوت. غادي نخليوها حتى تشحر مزيان. غادي نضيف شويه ديال الخل حيت انا اصلا العطريات الحوت فيها الحامض، ما غادي نزيد شويه الخل حيت كنعرفوا ان الحوت كيبغي شويه الحامض. غادي نستمروا في التحريك ديالها حيت الزيت محدو كيسخن باش هذيك العطريات طيب لينا وديك الثومه تطلق البنه ديالها. من بعد ما تشحرتنا هذيك القمه مزيان غادي نضيفوا عليها فواكه البحر، اي نوع ديال الحوت ولا فواكه البحر اللي عندكم، مثلا حوت الابيض، الفواكه البحر اللي عندكم، اي حاجه كنضيفوها. وإلا بغينا الا عندكم كتوفر عندكم كذلك الضامه ديال الحوت تقدروا تزيدوها معاه باش حتى هي كتعطي ديك النسمه ديالها. كيف ما كتشوفوها هو الحوت بدا كيغلي. للتذكير انا هنا راه ما ضفتش الماء نهائيا، يعني دوك الفواكه البحر هما بنفسهم اللي يطلقوا الماء، يعني انا راه ما درتش نهائيا نقطه ديال الماء. كيف ما كتشوفوا راهم كيطيبوا في الماء ديالهم. لا كان بان لكم ناقص الماء كتزيدوا تقريبا نص كاس ديال الماء عادي، باش كتشوفوا على حسب الكميه ديال الماء وكميه الروز اللي غادي نضيفوا. انا هنا هو كيغلي كيف كتشوفوا راه ما زدتش الماء نهائيا. حتى منين نبغي ندير الروز غدا نضيف الماء يكون طيب. وهنا ضفت تقريبا من 4 حتى ل5 الكيسان ديال الماء طيب، يعني الماء يكون مغلي مزيان. ضفتو غنخليه حتى يغلي وغدا نضيفوا لهاد الحوت. بالنسبه للروز انا اختاريت هنا الروز بسماتي اللي غسلته مزيان حتى ولا الماء ديالو نقي. انا هنا عندي الكميه كثيره تقريبا درت شي 4 الكيسان ديال الروز بسماتي، غسلته مزيان حتى ولا الماء ديالو نقي وغدا نضيفه. بالنسبه للعافيه انا ما غاداش نقص العافيه دابا، غادي نخلي العافيه مجهده. غادي نحركوا هذا الروز هذا حتى الماء كيولي فوق من الروز، يعني ملي كنحركوا كيبان لنا ان الماء راه كاين فوق من الروز وفوق من الحوت ديالنا. غادي نحركوه حتى يبان لنا بدا كيغلي. كيف ما كتشوفوا بدا كيغلي. غادي نحركوه للمره الاولى، غادي نحركوه وغادي نحاولوا نقصوا عليه العافيه لدرجه مهيله تقريبا تولي العافيه ديال البوطه بحال الشمعه. نقصوها مزيان على الحد ديالها وغادي نرجعوا باش نحركوه للمره الثانيه. غادي نغطيو الطنجره ديالنا بورق الزبده وغادي نحطوا الغطا ديالها وغادي نخليوه على نار مهيله بزاف. كيف ما كتشوفوا صافي الروز ديالنا راه واجد. كيف ما كتشوفوا من بعد ما نقصنا عليه العافيه راه طابع على راحته. دابا راه صافي واجد الحوت طايب، يعني دابا خاصو غير يتقدم وتاكلوه بصحه والراحه. صراحه كيجي غزال. صراحه انا جربت هذا الطبق وعجبني بزاف، وخصوصا كمرافق رافقته بالثوميه اللي درت فيها كاس ديال الماء، 2 المعالق د النشا، معلقه كبيره ديال الثومه، تقريبا 3 المعالق د الزيت، 3 المعالق د الحامض، 3 المعالق كبار عامرين ديال دارون مسوس، وشويه البزار وشويه الملح الا بغيتو حسب الذوق. راه كتجي مرافقه لهذا الطبق رائعه رائعه. كنتمنى انه يعجبكم كيف ما عجبني حتى انا. وما تنساوش بارطاجيو لا فيديو مع العائله والاصدقاء ديالكم بصحه وراحه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد في القريب العاجل.